لمحت اليافطة دي مكتوب عليها السودان، قررت اخش اطلب من السوداني ده فطار. عاوز افطر. اتفضل يا باشا. عاوز افطر. اتفضل. إيه هو العيش عندك بكام؟ ب 2 جنيه. ب 2 جنيه؟ اه. طب ينفع اخد منك الثلاثه او الاربعه ب 2 جنيه؟ ازاي الثلاثة ب 2 جنيه؟ مش هينفع الواحدة ب 2 جنيه. عايز اقول لك على حاجه بس. اتفضل. بس انا مش من هنا. طيب منين؟ مش من هنا يعني. بلد جنب المنصوره اسمها المحله، ما اعرفش انت تعرفها ولا لا؟ لا ما اعرفش غير المنصورة والله. والله انت على دماغي. وانا اصلا كنت عايز افطر، فقلت ما اجيب اشوف اي واحد بتاع عيش واجيب من عنده عيش عشان افطر. هتفطر العيش لوحده يعني ولا ايه؟ انا مش فاهم. الصراحه انا افطر عيش لوحدي هاكله حاف. فانا كنت عاوز اجيب 3 رغيف و4 رغيفه واكلهم حاف وخلاص. ازاي يا عم 3 عيشات يفطروك يعني؟ هو انا هعمل ايه بقى عبال ما اروح بلدنا بقى؟ انا قلت عايز افطر.